التربوية وما إلى ذلك. اختلاف الخطاب المغربي واعتباره خطابات تختلف باختلاف المرجعيات وباختلاف رؤى العالم أيضا، وسأركز على يمكن أن تجمع أفرادا مختلفين من ثقافات ولغات مختلفة، وسأركز على رؤيتين على الأقل أعتبرهما رؤيتين أساسيتين لهذا الخطاب: الرؤية الدينية من جهة التي ينطلق منها الخطاب الديني، والرؤية العلمانية أو المعلمة. إذن هما رؤيتين تحكمان نظرا متباينا ومغايرا للمسائل الأخلاقية والسياسة عندنا. الخطاب السائد في المغرب هو خطاب مزدوج يتخذ من هاتين المرجعيتين أساسا له، مع العلم أن الخطاب الديني أيضا له فيه مستويات متباينة، ولا يمكن أن نماثل الخطاب الصوفي أو خطاب الدولة الرسمية أو الإيديولوجية عن خطاب حركات الإسلام السياسي. إذن سأركز لمقاربة هذه البنية الأخلاقية اللي بطبيعة الحال تحتاج إلى مجهود كبير. سأركز على السؤال التالي: هل يستطيع القانون بما هو مقاربة معيارية أي صورية أن يجد حلا للقيم الأخلاقية مع المصالح السياسية؟ وأفترض على أن الخطاب الديني يمكن اختزاله في 3 فرضيات. تتعلق الفرضية الأولى بأن الخطاب الديني قد يكون مصدر قوة، لأنه يوحد وجهات النظر حول العالم ويربط أفراد المجتمع بالحياة الأخلاقية. الفرضية الثانية التي أطرحها بصدد الخطاب الديني هو أن هذا الخطاب الديني قد يكون مصدر ضعف أو خطر، لأنه ينظر إلى الفكر النقدي باعتباره خيانة وتهديدا. أما الفرضية الثالثة فتتعلق بأن الخطاب الديني قد يكون مصدر إلهام يشرع رؤية عن الحياة الخيرة. بصدد الخطاب العلماني أيضا أطرح 3 فرضيات بنفس المنطق. قد يكون الخطاب العلماني مصدر قوة لأنه يبني وجهة نظر حول العالم ولا يستثني البعد الأخلاقي في الحياة، وقد يكون مصدر ضعف أو خطر لأنه ينظر إلى الفكر الديني باعتباره فكرا ميتافيزيقيا. أما الفرضية الثالثة فأن الخطاب العلماني قد يكون مصدر إلهام لأنه يشرع لرؤية خيرة للحياة ويضمن سلامة الناس أو سلامها. سأبدأ بأطروحة ثم سأحاول التحقق من هذه الأطروحة بالقياس إلى مجموعة من الظواهر أو الأمثلة المأخوذة من واقعنا الجديد. الخطاب الأخلاقي في الفلسفة السياسية المعاصرة بتعبير هابرماس هو أساس اندماج الاجتماع، لأنه خطاب مناسب تماما للمجتمعات المتنوعة ثقافيا، إلا أن هذا الخطاب في نظر هابرماس طبعا يظل نسبيا، لا لعدم صحة القواعد العامة والشمولية إلى أقصى درجة ممكنة، وإنما لأن البشر فيه إعوجاج في سلوكه وممارساته التي تحظى فيها الذاتية والفردية بالمنزلة الكبرى. فقد تكون القواعد صحيحة لكنه ينتج عنها سلوكات خاطئة تماما وغير خيرة. لذا يتوجب أن يترافق الخطاب الأخلاقي بخطاب قانوني وسياسي عقلاني، وما يعنيه ذلك من تلازم حقيقي بين 3 مستويات: السياسة والقانون والأخلاق. هناك تمييز بين الدولة والسياسة، فالدولة هي تلك السلطة المشكلة من نظام إداري وكيان بيروقراطي يعمل على صنع القرار بواسطة المؤسسات السياسية الرسمية، برلمان، مجلس الوزراء، أحزاب إلى آخره. والسياسة نوعان: سياسة شرعية وسياسة غير شرعية، أو سياسة رسمية وسياسة غير رسمية.
وبطبيعة الحال يقصد بالسياسة الشرعية كل ما هو معترف به في الممارسة وفي الفعل السياسي، في حين أن السياسة غير الرسمية هي كل ما ينتمي إلى دائرة المجتمع المدني بما فيه السياسة المقاومة أو المعارضة أو الناقضة. هذه الازدواجية في الفهم، أي في فهم السياسة، يمكننا أن نفصل بين الدائرة السياسية الخاصة وبين الدائرة السياسية غير الرسمية. ولكي لا أضيف السياسة بطبيعة الحال من هذا المنطلق، هي الحرية التي تنبع في آن واحد. السياسة هي الحرية التي تنبع في آن واحد من ذاتية الفرد وسيادة الشعب، أي بين الحقائق والمعايير. فللقانون بالنسبة لجون راولز جانبين: الجانب المعياري الشرعي، ثم الجانب الإجرائي والوقائعي أو الواقعي. وله أيضا أي القانون 3 مبادئ. المبدأ الأول يتعلق بالشرعية: لا يكون القانون شرعيا إلا إذا كان له مغزى، غير أن شرعيته ليست شرطا وافيا وكافيا لصحته. قد يكون شرعيا وذا مغزى ولكنه ليس بالضرورة صحيحا أو سليما وليس كافيا لتبرير بعض القرارات. المبدأ الثاني هو الواقعية، أي أن يحظى القانون بالاحترام والتقدير، وأن يصدر عن هيئة معترف بها، أي أن يكون شرعيا. والمبدأ الثالث للقانون هو أن يكون قابلا للتطبيق، أي أن يسمح بفرضه على الآخرين وأن يخضع له الجميع. هذه الأطروحة بطبيعة الحال سأحاول أن أفحصها، وهذه الأطروحة تؤكد على أن ما يمكن أو ما يميز الحياة المعاصرة هو التلازم المطلق بين السياسة والأخلاق والقانون، أي أن القانون المعاصر في دولة الحق والقانون يمكنها أن تضع حدا للشرخ القائم بين السياسة وبين الأخلاق. سأخذ مثالا بارزا لعله يظهر طبيعة الإشكالية المطروحة أعلى، ويتعلق الأمر بالكذب السياسي، أي الكذب الذي صار حقا سياسيا. ما غاديش نضع الكذب كما جاء في تاريخ الفلسفة منذ أفلاطون إلى اليوم، ولكن سأركز على بعض الأفكار الأولية لكي أصل إلى خلاصة. طبعا إن تعاظم الكذب السياسي الذي صار من جهة تبريرا، ومن جهة أخرى حقيقة مخادعة، ومن جهة ثالثة إشاعة موجهة، ومن جهة أخيرة ورابعة تحايلا. هذا التحايل والإشاعة الموجهة والحقيقة المخادعة يتم تمريرها باسم المصلحة العامة. فسمة الفعل السياسي هي الكذب في العالم المعاصر، والذي يكذب سياسيا سواء كان رجل سياسة أو حاكم باسم المصلحة العامة أو الأمن العام أو مراعاة مشاعر الشعب وما إلى ذلك من التعابير التي تخفي وراءها نوايا إخفاء الحقيقة، بحيث إن الكذب السياسي يستند إلى إحصاءات ووقائع، ويستند أيضا إلى مبررات معقولة، ولكن يلجأ إلى الخداع لأنه يحقق ما يسمى بالمصلحة العامة. هل يستصيغ شخص سياسي موالي لزعيم ما الطعن في الزعيم لأنه شخص سيء أو لا أخلاقي؟ الزعيم السياسي تحاط به هالة عند مريديه، وبالتالي لا يمكن للأتباع أو للمنضوين تحت الطريق السياسي لا يمكنه أن يقبل طعنا في الزعيم ولو كان لا أخلاقيا أو شخصا سيئا.
ترسم حول الزعيم صورة الشخص المعصوم من الخطر عن الخطر. الزعيم ليس بشخص سيء، بل هو شخص خير ولو تصرف على نحو شرير. لنفترض أنك تعرفت على شخص ما من أطيب خلق الناس، شخص متخلق يتميز بسمات لم يسبق لك أن وجدتها في أقرب الناس إليك، لذا قررت أن تجعله صديقا حميما. فماذا لو أخبروك يوما أن هذا الشخص الذي اصطحبته بفضل خصائصه وسلوكه وأخلاقه، ماذا لو أخبروك أنه جلاد قد أباد إبادة جماعية لقبيلتك أو لشعبك؟ ماذا ستفعل لو اكتشفت أن ذلك الشخص ليس كما تعتقد، وإنما هو شخص سيء وشرير ولا أخلاقي؟ نجد الجواب عن هذا السؤال وعن هذه الوضعية في تحليل حنا أرنت لشخصية إخمال. فإخمال بالنسبة لحنا أرنت هو الشخص الذي أتقن مبدأ الأمر الأخلاقي الكامل. هو شخص يقوم بمهمته قانونيا دون أن يشعر بذنب أو دون أن يملي عليه ضميره الأخلاقي عدم القيام بذلك. هكذا يتضح على أن القانون يمكنه أن يكون أداة لارتكاب جرائم. يمكن للقانون أن يكون أداة لاختراق القواعد الأخلاقية. إذن القانون ليس وحده كافيا لجعل سلوك الناس الأخلاقي سلوكا خيرا أو دفعهم إلى التصرف الحسن والقانوني. مهما كانت عقوبة قانون السير الزجرية، فطبعا لا يمكن لها أن تضمن سلوكا أخلاقيا قويما وتربية أخلاقية قويمة. في نظري يتوجب إعادة النظر في المقاربة القانونية التي تعتقد على أن بإمكانها أن تضمن معادلة متوازنة بين القرار السياسي والسلوك الأخلاقي. النتيجة التالية: ليس القانون وحده كافيا لضمان سلوك أخلاقي حسن للمواطن، مجرد نتيجة مؤقتة. فلننظر فيما إن كانت السياسة تستطيع أن تضمن سلوكا أخلاقيا حسنا للمواطن. في خطابنا المغربي ننظر إلى السياسة على أنها لعبة، على أنها فن التحايل، والجميع يعلم أن السياسيين يهدفون إلى خدمة مصالحهم قبل خدمة المصلحة العامة، يهدفون إلى الحفاظ على أموالهم وممتلكاتهم قبل أن يحافظوا على الممتلكات العامة. غير أن التمييز بين الخطاب الديني والخطاب العلماني أو التبرير الديني والتبرير العلماني في قضايا أخلاقية كبرى، مع العلم أن الفاعل السياسي بغض النظر عن انتمائه أو رؤيته للعالم فإن تصويته على هذا القرار أو ذاك إنما تحكمه قواعد وقوانين اللعبة السياسية. فلننظر مثلا إلى قانون الإجهاض أو الاعتراف بحق الأمومة للأمهات العازبات. بطبيعة الحال هذا القانون يمكن أن يصوت عليه سياسي قد ينتمي إلى الخطاب الديني وقد يتخذ مبررات دينية، كما يمكن أن يصوت عليه أيضا فاعل سياسي علماني يتخذ من الخطاب المعلم أساسا وشرعية لتبريراته. ركزت في البداية على وجود ازدواجية في خطابنا المغربي، وتتعدى هذه الازدواجية إلى مستوى أنه داخل الجسم السياسي الذي يرتكز على الخطاب الديني يمكن أن نجد أشخاصا يرتكزون على خطاب علماني، والعكس صحيح. يمكن أن نجد في الفعل السياسي
الذي يرتكز على الخطاب العلماني أشخاصا يرتكزون على خطاب علماني. هذه الازدواجية ستظهر أكثر بكثير في مناقشة حق المساواة أو المناصفة في الإرث. ما يجمع الفاعلون السياسيون سواء كانوا يستندون إلى خطاب ديني أو إلى خطاب علماني إنما هو خطاب المصلحة، وقد يتحد الطرفان لا لغاية تقويم السلوك الأخلاقي للمواطن ولا لغاية خدمة المصلحة العامة، وإنما لخدمة مصالحه. النقاش في نظري في المغرب وفي خطابنا المغربي يحتاج إلى إعادة نظر وإلى تأميقه. فلننظر مثلا إلى القاعدة القانونية التي تقول لا يجوز لك استعمال السلاح بدعوى الدفاع عن النفس. في القانون الجنائي كنلقاو بأن الشخص ما عندوش الحق يستعمل العنف ويستعمل السلاح باش يدافع على نفسه، ولكن في حقيقة الأمر السلاح يستعمل باسم القانون، ونحن كمواطنين نشاهد ونستنكر قضايا أخلاقية في حين أننا نسكت عن قضايا أخلاقية أبشع. نستنكر العديد من الانحرافات الأخلاقية في مجتمعنا ولكننا نقبل قضايا أخلاقية أفظع. ولكي لا أطيل عليكم، طبعا الورقة ديالي كما العادة غادي نشرها وغادي نصيفطها لكم، لأن أولي بعدا غير بغيتي تقول واحد التمرين سأطوله فيما بعد لأن ما عنديش الوقت الكافي باش نكملو، ولكن أخلص إلى ما يلي. نحتاج في المغرب إلى نقاش حقيقي بالنظر إلى ما وصلنا إليه من أوضاع سواء على المستوى الأخلاقي أو على المستوى السياسي. أما المقاربة القانونية فهي تحتاج إلى نضال مستمر من أجل دولة الحق والقانون، إلا أن ما نتلمسه في واقعنا اليوم أن منظومتنا الأخلاقية والسياسية معا تتعرض لانهيار شامل بفعل الانفتاح السياسي في عصر العلماء ومجتمع المعرفة، لأن السلطة صارت معولمة وكونية أي توسعت بكثير، في حين أن السياسة صارت ضيقة أكثر وانحبست في الدولة تحديدا. وهذا الطلاق البائن بين السلطة والسياسة قد يفضي إلى نتائج يصعب على المنظومتين السياسية والأخلاقية وعلى الخطابين الدين والعلماني معا أن يجيب عنها. فلنتجرأ على استعمال العقل ولنطرح السؤال عاليا: هل يمكن أن تساير بنيتنا الأخلاقية مستقبلنا أو مستقبل الأجيال القادمة؟ شكرا. شكرا للجميع، شكرا للأستاذ رشيد العلوي المداخلة. لكي لا أطيل على الجميع سأفتح باب المداخلة مباشرة. باب المداخلات مفتوح للجميع.